صباح الخير، شلونكم؟ اليوم ويا صديقتي، هاي صديقتي جديدة ويوم وياي راح نفتر بالأقسام الداخلية وراح نفتر بالكلية البقية ونشوف شنو موجود وما موجود وما صورت لكم مثلا شي فلوقات. واطلب منكم اشتركوا بالقناة و like للفيديو على مود تشجعوني اكثر. وهاي قناتي الثانية اللي هي اسمها هدى كوين، انشر بيها ستوريات قصيرة، اريد من عندكم تشتركون بيها ونوصل ل1000 مشترك. والانستغرام مالتي هماتين، اي سؤال عندكم او استفسار موجود هذا ال user مالتي، واشتركوا هم اعطوني follow. فاليوم هسه رايحين للاقسام، هذا طريق الاقسام الداخلية من باب الجامعة. بكرة تمشوا عم تروحون للاقسام الداخلية، وكل كلية من هناك هم اسمها علوم حاسبات ما صورت لكم اياها. وما مجربة اطلع من باب الثانية ابد، ما رايحة باب الثانية. لا انا كلها صار اطلع منه. صدق؟ والله ما انا مشكلة بعيدة علي. انا اخاف منه. لا ما انا اركب هذني فما لاحظ. هاي كلها الاقسام الداخلية، هاي هنا السيارات، هذيك الباب الخارجية الثانية يعني، وهاي الاقسام الداخلية يعني الباب قريبة عليهم الاقسام الداخلية. تعال ما نطب لها، شو تقولي؟ ما نطب لها. طبعا هذا نادي الإدارة والاقتصاد في سنة جدود اليوم نحط استكشاف انا وهدى. اي. تعالي تعالي. اقول لك هاي شنو؟ طب بيطري كاتبين. لا هاي كلية علوم الحاسوب والتكنولوجيا. تعالي تعالي خلينا نشوف. نمشي. من صديقتي تقول لي على كلية العلوم والحاسوب. وهاي بصفها هنا التسجيل مال الكليات البقية، وهسه راح نشوفها. كلية علوم الحاسوب والتكنولوجيا والمعلومات مثل ما شايفين، هسه راح نطب لها. وهاي الكلية هم جديدة، راح ندخل ونشوف. وهاي دخلنا لها، تاخذ محاضرات وما بيها شي، بس انها ذني وماكو فارغة، ماكو شي يعني، بس هي هاي. انا قاعد عندكم داخلين هنا، فما ادري شنو شافنا دا نصور فلاحظهم فغمت عليهم يعني. الجامعة كلها عندنا رئاسة الجامعة. هاي يمها طلقنا الصورة بالمرحلة الأولى، والله ذكريات حلوة. ست صورت story سوي tag؟ انا طلع الايفون كذا. الأقسام الداخلية عندكم هناك. لا لا منها. لا خبوني. هاي خلنا حديقة الأقسام الداخلية، وهذاك مال بنات ومن هناك مال ولد، هذاك مال ولد اللي بيه درج، وهذا مال بنات. أعطيك صور هذول الألعاب اللي قلت لكم مرة عليها. ليش ما نلعب بيهن الآن؟ بعد وسخ. تعال الوسخة. كله خضار اصطناعي. اي. حلو. أقسام البنات وهذيك أقسام الولد. هنا يسوون همات احتفال طلاب، فقلت هاي مال البنات. هذه الألعاب. تعال نطب لك. هاي كلها مال ولد، هاي فيها هذيك مال بعد جو اليوم شلون حلو. خفت تنسيني. هنا يحتفلون طلاب. صراحة. منا جوا هذا شايفين الباب يدخلون بيه على الاقسام، هم تسوون مال براءة الذمة بوقتها، نجي هنا هم ونسوي براءة الذمة بالاقسام الداخلية، مو اقسام داخلية بس يردون من عندنا. هي تاخذ صور وانا هم اخذت صور. تعال هاي مال الولد، هاي مال مشيتي. قاعد عشان اضل عليك. شايفين هاي بناية الولد، بعد واحد كان طلع راسه بس طببه. هنا جاي يحتفلون طلاب مال يسوون هنا كيك وتجمعات حلوة. مو اقول لك جاي يشوفونا حلوات وكذا، يقولون لنا مستحيل ما شفطات. جاوب على الاسئلة مالتكم. بالبداية السؤال الاول يقولون لي قد معدلك؟ معدلي طلعته بال80، مرحلة رابعه اني، بس القسم بعدين اقول لكم انه انا يا قسم ان شاء الله، يعني صارت كم شغله وضوجتني فما حبيت اقول القسم. بالنسبة للكليات طبعا كل كليه لها مميزاتها وعيوبها، وكل اساتذة يعني من ناحية الاساتذة شلونهم وما شلونهم هاي يعني ما اقدر احدد لكم اني، لازم حسب مرات يتبدلون ما يتبدلون. وبالنسبة لكل كلية بها أقسام، أو حسب أكو كلية لا ما بها أقسام، فقلت لكم يعني كل وحدة لها شيء. تلبس بنات عادي أي شيء اللي يجوز لبسيه، ماكو شرط عباية، تقدرين تلبسين عباية تقدرين ما تلبسين عباية، بس على أساس إنه جاء قانون جديد إنه لازم تطبيق لبس وهاي، بس اللبس من ناحيته كل شيء ما بيه. من ناحية الدخولية راح يعطوكم هم بطاقة، وها هي. هسه راح نرجع ونشوف. هاي راح نطلع، بدي أراويكم شوية قبل لا أطلع. وهاي منا، وأنا حدخل جوا هذا القسم مال البنات اللي يعني بدنا بيه وشي، هذا قسم البنات. ها هي انتهت رحلتنا وطالعين من باب الجامعة. لا تنسون الفلوقات هذي تشوفوها وتشتركون بقناتي، عم بيوصل لكم كل شي جديد. وراح اودع الجامعة طبعا تدخل السيارة، وهاي هنا منتظرين السيارة وراح نروح. أتمنى عجبكم ال vlog، لا تنسون like واشتراك بالقناة، راح أخليكم طريقة شوية.